اكشن. السلام عليكم، مرحبا بكم اعزائي المتابعين بحلقة جديدة من برنامجنا. اليوم راح اتكلم عن موضوع مهم جدا، هو البرامج اللي جاي تنزل للساحة. شوف، اغلب هاي البرامج تحتوي على كمية كبيرة من السخافة. يا ترى وين السبب؟ السبب بهاي البرامج او بالمتابعين اللي يسببون شهرة لهيج برامج؟ كذلك اي شخص عنده مايك وعنده كاميرا صار يقدم برامج وتسبب لهاي البرامج شهرة واسعة. تابعونا بعد الفاصل حتى نعرف شنو الاسباب. Cut. عاشت ايدكم شباب.